يا الله، السلام عليكم أصدقائنا الغاليين الطيبين. تحياتي للجميع طبعا، وأرجو المعذرة يا شباب على بعض المراسلات وعلى بعض المكالمات اللي قاعد تتداول على خطوطي أو الواتسابات مالاتي، بس هاي الفترة والله العظيم جدا جدا مشغول، فنرجو المعذرة من عندكم يا غالين، وإن شاء الله ما راح نقصر وياكم. تحياتي لكم جميعا. احنا مقبلين على بداية ايام رمضان، ويا ربي الصحة والعافية وينعاد علينا وعليكم كل سنة، وإن شاء الله بوجودكم وبحضوركم هاي الأيام المباركة. تحياتي لكم جميعا يا غالين، يحفظكم ويحفظ عوائلكم إن شاء الله. طبعا هي زحمة أتكلم بيها، بس لعله شوية ننبهه. يعني البعض من الأخوة أكو عليهم، نقدر نقول أكو عليهم ديون، وانت بداية أيام رمضان، فاللي عليك يعني إذا تقدر تتواصل ويا هاشم الساعدي وترجع المبالغ إله، يعني مثل ما قدرتك بحمام، مثل ما أجيتني، ومثل ما رسلت لك الحمام، وباقي بعض المبلغ من الحمام يمك. إذا كنت ناسي خاف تقول مثلا أنا ناسي مو ببالي، لعله هو هسه ذكرتك. بس احنا يعني هسه والله أنا عيب أنزل هيك سالفة، عيب أقول لك والله تعال اعطيني فلوسي أطلبك، زحمة. بابا تعالي. اي شبابنا الطيبة، هسه زحمة، احنا زحمة نذكره فيك السالفة. احنا اللي علينا يعني احنا ناس ثقة، يعني الفضل من الله. يعني اكو اخوة ما شاء الله عليهم، يعني دزوا مبالغة هم لا شايفين الحمام، ولا لا يعني لا واصلهم الحمام ولا كذا، ويشتغلون على ثقة هاشم الساعد، والفضل من الله. ما يوم خيب الظن واحد، واتحدى واحد مخيب ظنه هسه والله. خلي يزيدني تعليق، وخلي يقدم الكلام اللي عجبه. يعني ما تسوى اليوم الزلمة ينكمش من كلمته، يعني زحمة. هاي نقطة. النقطة الثانية، اكو البعض من الاخوة يعني قبل فترة عرضت لكم الحمام المباشر اللي موجود بذاك بيتي واستعرضته لكم. انا ما بس سولفت بيه، بس ما عرضته على القناة وكذا. فانحجز الحمام لمدة فترة، وسبحان الله يعني الولد صار عنده ظرف، وقال له هاشم يعني اعفيني عن هذا. قلت له ماكو مشكلة. فالحمام المباشر تقريبا هن 7 أزواج او 6 أزواج، هو الولد اخذ 6 أزواج، بس بعدين قال له صار عنده ظرف، وتحياتنا له. فمباشرات حمام خط اول، حمام ما شاء الله عليهن، يعني روعة بمعنى الكلمة، روعة بمعنى الكلمة. وان شاء الله راح ادمج لكم الفيديو مالته، ان شاء الله راح ادمج لكم الفيديو مالته وشوفوهن. تقريبا بيهن من التيادي تقريبا 3 أزواج، وبيهن تقريبا زوجين مخاليف هم تيادي. اذني من بنات المباشر. اما المباشرات هن اللي انعرضن الكمنقرات الانصار خان، ودابولا ملك محكم، والموتي ولا همه، وبالاضافة الى الحمام السخي. انا قلت لكم مبقتين، قلت لكم على السعر مالتن، سعرهن فقط راح اخذ سعر الطيران مالتن من باكستان للعراق، اما سعره هو يعني راح. ومع ذلك هو الولد هم قال لي، يعني هم وقع لي من السعر مالتن. يعني حسبنا الزوج بورقتين. تعرفون انتم النقل مال باكستان للعراق ورقتين بذاك الوقت انا جايبهن، يعني 300. فقال لي على 250 خلي اتوكل على الله. قلت له ما يكون خاطرك الا طيب، على 250 على 250. ف يعني صدقون هو هذا الحمام اللي اني يعني انباع على 250.
يعني الزوج مالته واصل لي تقريبا اكو من ضمنه ب7 اوراق، واكو من ضمنه حتى ب10 اوراق اللي وصلنا من عنده. بس انا طلعت من بناتين وبعت من بناتين، انا سولفت لي كما هي. فقلت له بالعافيه عليك، وانا ما اوقف على واحد، والله ما اوقف على واحد، ما اوقف على واحد. زين الاخوه البعض من عندهم يقول لي يابا انت ما تنزل يعني حمام، احنا نريد نستفاد، نريد كذا، نزل لنا حمام للبيع، نزل لنا حمام للبيع، ليش الشهاشم ماكو؟ يعني كل ما نلحق على فيديو نريد نختار الحمام نلقاه مبيوع، نلقاه مبيوع، نلقاه مبيوع. يعني ايش بيده عليه؟ كان اول واحد يدخل لي شاف الحمام مختار الحمام ابيعه له، انا اخو ما اظل تاني الكل اقول له لا والله اخوي تانيين خليه يطب لي بعد واحد، لا والله من اول بيعه، اول ما يدخل له واحد كذا سعر تفضل اغاتي، باكر الحمام يوصل لك، وانتهى السالفه. تكلمنا على يعني بدايه الفيديو، يعني الاخوه اللي باقى عليهم حساب، يعني زحمه انتم متاخرونه، وانا قلت لكم هسه انتم مقبلين على ايام رمضانيه، فاذا عليك مبلغ يعني تقدر تتواصل ويا هاشم الساعدي. تدرون المشكله شنو؟ المشكله والله العظيم يعني اكو جماعه حتى ناس ارقامهم يعني حتى عيب علي ادز له رساله اقول له اخوي شنو المبلغ اللي صار ما صار، والله العظيم. فزحمه يعني هسه انا قدرته، قدرني، هو ما يسوى ترى، والله ما يسوى 100 وال200 وال300 وال400 ما يسوى، بس اليوم تسوى الكلمة واحد من يعطي الكلمة شوية زحمة يتنازل عليها او يظل يجرس ويحلى عليها. طبعا انا خابط فقط بايولاك ويا الحمام ويا الاكل اللي هو فقط ملطفة معاه، تمام يا غالين، فقط ملطفة معاه. فشبابنا الطيبة، اذن الحمام المباشر موجودات، خاف احد يريتن لان صاحبهن صار عنده ظرف. قلنا 3 ازواج كاسوريات و3 ازواج سخيات، وراح اعرض لكم هم من الحمام العراقي، اللي يريد من الحمام العراقي هم موجود، بس اقل عدد يطلع من الحمام العراقي على 3 ازواج فما فوق. يعني ابو الزوج والزوجين ما يخدمن يعني يخلصن فلوس فقط كراوي على مخابرات على كذا، راحت فلوسن. يعني شنو الفائده بالموضوع؟ شنو الفائده؟ وزين انت مقتنع حمام، فما جايب لك زوج او زوجين، انت تريد تطلع انتاجات صحيحه، تريد يعني تضبط حمام مضبوط 100%. وهذا الحمام كله اللي قاعد استعرضه لكم كله مشروط، يعني هاي الاخوه اغلب الاخوه كلها موجوده وماخذين من حمام، والفضل من الله. بعدنا على تواصل وياهم وعلى اتصالات وياهم وعلى ابداعات الحمام، وعلى قد يكون اخطاء الحمام. هسه الفضل من الله ما عنده اخطاء، انا لحد الان ما عند البعض من الاخوه ما عنده خطا وياهم، يعني ماكو معاناه نقدر نقول. فقط المعاناه هسه حاليا بالامراض اللي قاعد تنصاب الحمام عندهم، حمامهم خطيه قاعد ينصابوا، فانا باقي وياهم على تواصل. واحيانا لا والله يعني اكو بيها يعني فاتح لايف او كذا ما اقدر اجاوب يا شباب. فهاي المعاناه اللي نعانيها بسبب الامراض. وما شاء الله هسه يعني قاعد تواصلت ويا بعض الاخوه من الدكاتره اللي قلت لكم عليه العلاج ذاك القديم اللي صار خلل عندنا، هم صار خلل عندنا بشغله طريقه توصيل. انا يا شباب اقدر اجيب العلاج الي، بس انت شلون؟ يعني انت باكر عقبه تقول لي هاشم انت جبت العلاج والعلاج اشتغل عند اخوي، انا هم عندي مرضى، انا هم عندي حمام مريض وعندي كذا وعندي كذا. خو مو انت والله اشتريت العلاج وعطيته لحمامك وانا ظليت صافن عليك وانا حمامي قاعد يموت، شنو الفائده قاعد اتابعك؟ غير انت اليوم المعلومه من تقدمها، غير تقدمها تفيدنا وتوصل لنا. زين انت ليش تشتغل مثلا بيها وحدك الك؟ ليش؟ فانا والله العظيم ما جبت العلاج الي ما جبت العلاج، وانا عندي هم حمام، عندي البعض من الحمام شوي معوش، عندي يعني تقريبا هيك تك، هذا التك الرام شويه بيه تعويشه. ف انا عندي علاجات سابقه قاعد اعطيها المكملات، هاي كلها المكملات موجوده، هاي قديمات عندي
هاي كلها هسه ما ادري شو، شمس قوية والله. هاي المكملات قاعد نطيهن وقاعد يعني ما مخلين. هاي الخلطة هم قوية، يعني انا ما ساكت عليهن بس اكو علاجات تكون افضل. يعني بين تنفسية قاعد اعطيهن التهابات عامة على مود لا ينصاب البقية، لا تنصاب البقية. فشبابنا الطيبة قلنا لكم شوية يعني عدم تفرغ. طبعا اليوم الهواء عال جدا عالي، اجواء حلوة بس هو بيها عالي، هي هاي المشكلة. يعني يا شباب دائما اقول لكم واوصيكم قبل لا تريد تطير الحمام، انتم اصحاب الحمام الطيار اخوتي الغالين. اكو برنامج يعرف لك درجات الحرارة، اكو بيه المثبتات بالجهاز، واكو برنامج تقدر تنزله مال الاجواء. فتابع الجو قبل لا تطير يا عزيزي، انت تابع الجو قبل لا تطير على مود لا تخسر حمامك، لان متابعة الجو من اهم النقاط اللي انت راح تبرز بيها، وعلى مود تحافظ على حمامك يا قلبه. انت تابع الاجواء، شوف اجواءك. اكيد الحمام راح يتباشر وياه بسيستم طيران ثابت وباوقات ثابتة، بمعدة فارغة، بمكملات صحيحة. يتجهز الحمام، ما يشوف اضواء، ما يشوف سهر. هاي التجهيز لازم ان تخدم الحمام بصورة صحيحة. تمام يا غالين؟ بعدها تلتزم بامور الطيران، وتلتزم بامور هذا البرنامج اللي مالت الاجواء. تتابع اكو حرارة بالجو، تتابع اكو رياح قوية بالجو. اذا اكو رياح قوية، رياح متربة، رياح رطوبة، على مود انت تعرف وتصير بطل سطحك يا عزيزي. انت مو والله اليوم انت صح انت مجهز البارحة والجو اختلف عليك الصبح، فما اطير عادي. ماكو ما اطير، ما اطير ولا اتعب نفسي ولا اتعب الطير ولا اسبب ضياع للطير، ما داعي. انا اسولف وياكم وعندي زوج تيادي لحد الان كل شي ماكو، يعني لا بينن ولا شي، زوج مخاليف. وهذا الغلط اللي نتكلم عليه يا شباب. شفت الاجواء الصبح، شفت الاجواء حلوة. طيرت 2 عراقيات وطيرت 2 تيادي. العراقيات نزلن عندي هسه يعني تقريبا بيش الساعة هسه بالوحدة و20 دقيقة. نزلن هن تقريبا، واحد نزل ب11 واحد نزل ب12. وعندي التيادي لا والله كل شي ماكو، فص ملح وذاب بالجو بعتل بالبند. انا ادري بذن قويات، يعني السخا هذا قوي عنده ما شاء الله، قوي وذكي، يعني مأمن دائما، أأمن من طيرانهن. واكو بيهن بعتن حتى، يعني عندي اكو بيهن حتى ما شاء مرات الريشة الاولى، وما شاء الله ابداعاتهن ما شاء الله عليهن. وللعلم نثقل الحمام اللي شفتوهن انتم، اللي مثقلات 3 ب3 وال4 ب4 وال5 ب5 وال6 ب6 وال7 ب7 حسب خفة الطير. اثقل الحمام. انا اقول بلكي الله يكون الهوى ما شامرهم، يكون الهوى ما يشمرهم. وللعلم ترى هن ما مستعدات للطيران، لان صحة الحمام الطيار اللي حاليا عندي مو 100%، يعني نقدر نقول 80%. وهذا الشيء خل تنتبه للبعض من الاخوة، يعني لازم يضبط الامر، لازم يضبط امر صحة الحمام على مود من يريد يباشر الطيران لازم يتأكد من صحة الفرخة مالته او المخلف مالته او الطير الكبير مالته، فلازم يتأكد من عته. اذا تأكد من عته لا يصير عنده ضياع، يصير عنده طيران ابداع بيه، فلازم ينتكل على هذا الامر. تمام يا غالين؟ لحد يكون يعني مثلا
هو طير، هو كذا، هو كذا. انت ما مطلع الطير صخرة او مطلع بيوميته او كذا. طير يريد من عندك، ما دام يريد من عندك مكملات لازم انت تعطيه مكملات. اذا ما تعطيه مكملات ما راح تحصل على طيران، نتيجة الطيران ما تحصل من عندها، وان كان طيرك درجة اولى، وان كان طيرك درجة اولى. فلازم تعطي مكملات، يا الله بعد هاي يتدرج الطير ويعطيك الاوقات مالته الصحيحة ويعطيك طيران الجيد. طبعا خلي استعرض لكم هذا الحمام اللي راح ينعرض. راح اعرض لكم الحمام ذن المباشرات، وخل اشوف يمكن ادمج لكم وياه كم زوج من الحمام العراقي. اللي يحب يريد اهلا وسهلا. واللي يعني البعض من الاخوه هو من ينباع الحمام اكو بيهم يدخلون يعني اقل انباع الحمام، انباع الحمام لما بعدين صاحب الحمام يعني ما ياخذه مرات. هذا اللي قلت لكم عليه صار عنده ظرف، ف يعني استحى. طب لذاك اقول له اخوي تعال رجع الحمام، زحمه كل الزحمه هاي ما تصير عندي ابدا، ابدا ما تصير عندي. فاللي موصينا على حمام مباشر باكستان من الخط الاول، ها خط اول اسولف، خط اول كذكاء وكبند وكوقت وكمواري وكدماء، يعني رقم واحد انا عندي. هن ذن الخطوط الاولى اللي عندي انا، والحمام كله مجرب ومضبوط 100%، وكاشفين الحمام. يلا نستعرضه لكم. فهذا الحمام ان شاء الله راح يظهر عندكم بالقناة، ونتمنى لكم الموفقية يا رب. وان شاء الله ما تقتنون الا الحمام الجيد بسطحكم، اذا كان من هاشم الساعدي او من غير هاشم الساعدي. كل الحب والاحترام لكم. مشاهدة ممتعة، واي واحد موصينا على كذا سؤال خاف ما مجاوبه خاف كذا يقدر يكرر السؤال يا شباب، يقدر يكرر السؤال وما يكون خاطره الا طيب. تحية حب واحترام لكم، واتمنى لكم الموفقية يا رب. مع السلامة، اخوكم هاشم الساعدي من النجف الاشرف. اصحاب التيك توك الغالين، طبعا بخصوص هذا الحمام اللي انعرض عن طريق اليوتيوب وانعرض عن طريق التيك توك، هذا الزوج الاول، هذا الدابولا، وهذا الزوج الثاني اللي هو هذا الموتي ولا. وهذا الزوج الثالث اللي هو تيدي تشينا. وهذا الزوج الرابع اللي هو الكمنجر، هذا الكمنجر يا شباب. هذا الزوج الخامس الكمنجر أنصار خان. وهاي ثلاث ازواج تيدي سخي. تمام يا غالين. زوج كلسرة، زوج تيدي 10، وزوج 118. هاي ثلاث ازواج جاهزات. كل الحمام جاهز للانتاجات، وحمام مكشوف 100%. تحياتي لكم. التفاصيل ان شاء الله راح اذكرها عن طريق الكتابة موجودة يمكم، لان هذا الحمام راح ينعرض عن طريق اليوتيوب وراح ينعرض عن طريق التيك توك، فبالعافية عليه. الاول واحد يتصل بيه ياخذ الحمام بالعافية عليه. مشاهدة ممتعة. متابعين التيك توك الغالين، طبعا مثل ما وعدتكم بنزول فيديو الحمام العراقي اللي راح ينعرض للبيع. هذا راح ينعرض عن طريق اليوتيوب وراح ينعرض عن طريق التيك توك. تمام يا غالين. هذا احد رسوس الزعيم، هذا الزوج الاول. شباب اللي يشاهدون هذا الفيديو، طبعا جميع الحمام اللي راح ينعرض لكم هذا الحمام مشروط
وحمام امهات، وحمام بصحة جيدة، وحمام مكشوف. هذا الزوج الثاني، حمام جميل ما شاء الله. البعض من عندكم يدور جمال، انا مبتعد عن شيء اسمه جمال، اهم شيء يكفينا ان الحمام طيار وحمام انتاجاته صحيحة. هذا الزوج الثاني، ما اريد اطيل عليكم على مود الفيديو، ما احب يصير طويل. هذا الزوج الثالث اللي هو من بنات العمدة، هذا الفحل وهاي الطيرة. هذا الزوج الرابع هم من احفاد الزعيم، ذيك الطيرة وهذا الفحل. طبعا بالتصوير لعله ظالمهن بسبب جمالهن ونقاوتهن. هذا 500، هذا 512 الزوج الخامس. بس 512 ان يكون طير فاتح، يعني ظهره ما بيه لبخه، ان يكون قبق وذيل. وهاي الزوجين، زوج عيون سود طيرة وفحل، وزوج عيون بيض طيرة وفحل. هذا الحمام واحد موثق قدامكم. انا ذن مسوي بيهن عرض للاخوة، تعرفون ذن خواتن انباعن على 100 وانباعن على 125 خواتن الزوج الواحد. فذن سويت بيهن عرض، سعر الزوج مالتن 60,000 دينار، البيعة واحدة. تمام يا غالين، توصيل جميع المحافظات موجود، والارقام ان شاء الله راح تنذكر عن طريق الفيديو. تواصل واتساب، اما تريد تخابر على الخط بالعافية عليه اللي ياخذهن، وان شاء الله يتوفق بيهن، واتمنى لكم التوفيق. تحياتي ومع السلامة.